نور قلبك مع أسماء الله. نور قلبك. الرحمن من أسماء الله الحسنى، والرحمن أوسع من اسم الله الرحيم، فالرحمن رحمة شاملة لكل المخلوقات بلا فرق، فالله سبحانه وتعالى يرحم جميع مخلوقاته، مؤمنهم وكافرهم، برهم وفاجرهم، حتى الدواب، وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها. فإذا علم العبد أن الله سبحانه وتعالى رحمن حتى بالكافر، فكيف بعبده المؤمن إذا رفع حاجاته إليه موقنا بتوحيده؟ فيا رحمن يا رحيم، أعنا ولا تعن علينا، واختم لنا بخير يا رب العالمين ويا أكرم الأكرمين. نور قلبك مع أسماء الله. نور قلبك.